مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. خويا عندي واحد الوصفه بغيت نشوف شفتها في مواقع التواصل الاجتماعي، فيها بطاطا مسلوقه والقشور تاع البنان. سلقي بطاطا مسلوقه وطحنيهم مع القشور تاع البنان صافي وكديريها قشور البطاطس وقشور الموز. لا كتسلق البطاطس مسلوقه وقشور الموز. علاش كتستعمل هذه الوصفه؟ دابا البطاطا كتسلقيها كتطحنيها هي والقشور ديالها. لاش الوصفه علاش كتستعمل تبييض الوجه؟ تبييض الوجه. دكتور عماد، واش فعلا هذه الخلطه هذه طبيعيه كتصلح لتبييض الوجه؟ باش نجاوبوا على سؤال ديال ام ياسر. كيدفعنا ناقصه شي حاجه. اذا شنو ناقص لينا؟ ناقص لينا البروتينات وناقص لينا الحليب. اذا هذه الوصفه غادي تاخذي هذه البطاطا هذه وغادي ديريها في كاس كبير ديال الحليب، وغديري مع هاد القشور ديال نص بنانه اللي غتقطعيهم، وهذا الخليط كامل غادي تغليه فوق النار. علاش؟ باش تخلي البروتينات وتخلي داك التريبتوفان اللي عندنا في البنان والاملاح المعدنيه اللي عندنا في البطاطا، وكذلك حتى داك النشا اللي عندنا في البطاطا نستافدوا منه. اذا غتغليهم حتى يغلاو مزيان، ومن بعد تخليهم تيبردوا شويه وغطحنيهم في الخلاط الكهربائي. انا ملي غطحنيهم في الخلاط الكهربائي جاتك عاقده مزيان غديريها كماسك على البشره ديالك. ما جاتكش عاقده غتزيدي فيهم واحد المعلقه كبيره ديال الدقيق ديال القمح ولا ديال الذره. من الاحسن يكون دقيق ديال الذره، وخلطي هذا الخليط. واخا كتجي غريبه هذه الوصفه، ولكن ملي غدار على البشره غادي تعطي واحد فعلا غتعطي واحد البياض. الطريقه ديال الاستعمال ديال هذا الماسك غادي تخليوه ثلث ساعه ومن بعد كتغسلوه، وغادي تستعملوه 2 المرات في الاسبوع وتداوموا عليه على الاقل واحد المده ديال شهرين.